ما بعنا الوطن، لا توقفون، خلينا نطلع بيها قبل. ما بعنا الوطن بس نعرف الباعه، ونعرف بالاسم من خربطة وضاعه، نعرف شنو اصل الشاخه وعلى الناس، ومن هو اللي ترعرع على الطرب والكاس. للساعة يحن حيث العرج دساس، والطبع ردي شي غير اطباعه. اطباع السياسة صارت بفلسين، علاسه وحواسم قعدوا ومتنقين، ما عندهم شغل غير الفقه والدين. واحدهم شمر لو ينزع قناعة، واحدهم فقيه ويحكي بالدستور، ومنهم من تلقب له الشيخ لو دكتور. بس وداعتك لو ننثر المستور، اكبر راس بيهم عفن من قاعة، اكبر راس بيهم لا صار، اكبر راس بيهم مفتر وجاهل، ويا القاعدة والبعث متساهل. تصريحه كذب ما يقبلك كل عاقل، والناس تسمعه موس بلاعه، والناس ابتلت والحال نفس الحال، ماكو شي تغير، باقي هالموال هي نفس السداره، ونفس ابو سروال، ونفس ذاك الرفيق الخابص القاعة. نفس ذاك الرفيق وطلعته القشرة، بس لابس عمامه ولحيه هالمرة، لزق بالشاشة صاير فيلم للسهره. قدموله السمع والبيعه والطاعة، قدموله الولاء وروسكم بالقاع، موتوا في سبيله ويرحم الشفاع، لان وارث ورث من عتبة والقعقاع، واللي ما يموت تلفه طرقاعه. واللي باعنا مو بس للامريكان، اكو من باعنا طابوا لعالديران، ونص باسم العروبة انباع للجيران، والباقي نحجز الغير دفاعه. والباقي تقسم للحرب ساحة، جبنا من الجوار الغرب ذباحه، والشرقي لطم جاب لنا ونياحه، وللتطبير جاب سيوف لماعه. للتطبير موكب مستعد للدوم، والما عندنا موكب كافر ومأثوم، يستاهل نقص لسانه والزردوم، ولازم نحرق اهله ونعدم اتباعه. لازم نحرق اهله اللي يحكي بالتعليم، وعلى كل فن نصدر ثورة التحريم، لأن هذا هدفنا الجهل والتعتيم، حتى نهيئ المهدينا مطلاعه، حتى من الفرح والبسمة محرومين، وغيرات الوطن من عندها ممنوعين، بس البرلمان أعضاء متنعمين، وإذا مسهم عسر بالدخل شلاعة. لا ما عندي. وإذا منهم عضو يتبختر بطوله، أمن يحكي تقول بحلقة مسقولة، مستثمر أمواله الغير منقولة، وبالأردن قضاها سفار وصياعة. بالأردن صفت نفطاتنا استثمار، وخلف الله على جابنا الاستعمار، حيث احنا نموت ويستفاد الجار، وللعربان صرنا دروع مناعة. ما بعنا الوطن بس نعرف الباعة، ونعرف بالاسم من خربطة وضاعة.